بعيد على البريستيج والحلويات العصريه، اروحوا نديروا كيف هاد الحلوى البنينه سهله وبريزونطابل. نبدا بلا بات. درت فيها 4 حبات بيض بحراره الغرفه، نص كاس سكر، لوزه تاع حبه قرص كبيره، وتقدروا تزيدوا لافاني. نطلعهم مليح بالباتور ومن بعد نبدا نزيد في الزيت. درت كاس غير ربع، نفرغ بشويه ونكمل نحرك. هنا درتو على 5 ولا 6 دفعات. كي نكمل نحبس الباتور ونزيد الفارينه. درت 3 كيسان فارينه غربلتهم مع كيس خميره الحلوى. نحرك شويه الفارينه مع الخميره ومن بعد نزيد نص كاس تاع لا مايزينا. هاد العجينه نورمالمون راكم عرفتوها، هي عجينه حلوه الطابع. جمعتها بالمغرفه ومن بعد كملت بيدي. راح تكون تتلاصق شويه، وباش نعرفوا لا نزيد الفارينه ولا لا غسلت يدي من العجين ونشفتهم. وكي عاودت رفدت لاباط شفت باللي ما راهيش تتلاصق. نجوزوا للحشو. عندي هنا كميه تاع لا سوريس كونفيت، قطعتهم، ما تقطعوهمش بزاف صغار، خلوهم شويه كبار. زدت معاهم لا كونفيتور دو فريز تاع ازدهار اللي بالنسبه ليا من ابان لي كونفيتور اللي كاين في الاسواق الجزائريه. درت كميه منها. والحشو ما لازمش يكون سايل، لازم يكون شايد مليح روحه هكذا باش ما يخرجش في الفوغ مع السخانه. نحط شويه في وسط العجينه ونغلقها مليح. وننصحكم ما تكتروش بزاف من الحشو لانه هاد لاباط فيها الخميره وراح تطلع وتتشقق من الفوق مع السخانه تاع الفوغ. واستعملت هاد المول، تقدروا تستعملوا اي مول بالشكل اللي حبيتوه. وباش ما تلصقش لاباط ديروا لها الفارينه قبل ما ديروها داخل المول. ونحطهم يطيبوا 25 دقيقه في الفوغ على 180 درجه كنت سخنتهم قبل. بعد ما طابوا خليتهم يبردوا ومن بعد كلاصيتهم. تقدروا تكلاصيوهم بالطليه ولا بالشوكولا بلون وزيدوا له الكولور. هاد الوصفه سهله، ننصحكم تجربوها.